استنى حكم ربنا. حكم ربنا احسن من كده. المسكين اصحابهم مش هتديهم حاجه. حكم ربنا مش هيديهم حاجه. ايوه طنطاوي مش هيديهم حاجه. طنطاوي مش هيديهم حاجه. سامي علان مش هيديهم حاجه. شافيها هيخرب بيتنا كلنا والمصحف نحن سايبينهم. والله العظيم الثوره دي هتنجح ان شاء الله. المجرمين دول هينتهوا اذا كانش النهارده يبقى بكره وبعده. والله ما هنسيبهم. مش شعب بهايم احنا. عاوزين حق الشهداء. ولا مبارك ولا علاء ولا جميل ولا ده ولا كلام من ده كله. ده حكم النهارده. ده ما اتحكمش. دول طلعوا براء النهارده. الناس دي حتى علاء وجمال طلعوا براء. Thank you.